10000. وين اللي قلت الشميل؟ هاي هذه trois pièces، فيها الشميز وفيها السروال وفيها. وين يا مدام؟ 140. هذه 200. هذه 270. 270 والاولى 190 لك الاسابيع ولا هذه بارطاجيونا خرجي ال maximum. 180 مدام. السلام عليكم، صباح الخير عليكم زبائننا الكرام، صباح الخير عليكم محبين صفحة مريم كيدز. كما عودناكم يومي جديد، رانا من محل تاع فرنسا. بارطاجيونا برك ال live هذا، خليه يطلع، خلي الناس بكل تستفاد. طولنا عليكم هذا الاسبوع ما درنا لكمش live، على بالنا راكم مشغولين مع الامتحانات والاولاد، ربي ينجحهم ان شاء الله، بالتوفيق للجميع ان شاء الله. بارطاجيونا خوتي ال maximum، بارطاجيو بارطاجيو. وانا اختي عماده شوف لها برك شحال هذاك. وين فيه؟ 320. بارطاجيونا خوتي. فوفا فوفانا، صباح الخير اختي، صباح الخير عليكم خواتاتي، صباح الخير. نبداكم خوتي بالموديل هذا اللي دخل اليوم داير حاله هذا، الله يبارك ما شاء الله. عماده les couleurs تاعو من هي هادو هذا ايه. بارطاجيونا برك خوتي ال live، خلي الناس بكل تستفاد. بارطاجيو. انا راني هاز، لا غالب مع شوية غاشي من عليها شغل la voix تاعي تبان. بارطاجيو خوتي بارطاجيو. روح تجبدي les modèles تاعو برك les couleurs. كاين هذا ثاني الله يبارك، شوفوا خوتي اش بديت تشوف les couleurs تاعو. خليها تفوتها ميمتي ربي يسترك. هاتي هذه خوتي نعطينا لكم اللي في المانكا المرة الاولى في الروج، وهي هذه في ال saumon blanc، الله يبارك ما شاء الله. بارطاجيونا خوتي ال live، خليه يطلع، خلي الناس بكل تستفاد من هذا ال live. بارطاجيونا خوتي. la connexion شوية ما كان مكانه. زيدي نعطي لي la couleur deuxième، كاينه هذه في la couleur هذه 3 pièces. 3 pièces مع هذا ال sac تاعها، وهذا ال gilet وحده و la robe وحدها. شحال هذه بعد؟ 455. ها هي خوتي هذه les couleurs اللي فيها برك. وعندنا هذا ثاني نفس الموديل هذا نبدل عليه. شوفوا خوتي جبدوا لي في هذا الموديل. وين وينه؟ هذيك 195 مدام. وينه؟ ها عندنا هذا نفس الموديل. فوتي فوتي اختي سامحيني، تفضلي سامحيني. اسمع عندنا هذا ثاني الموديل، سامحوني هو شوية غاشي. عندنا هذا الموديل ثاني كيف كيف، ها هو كيما قاعدين تشوفوا 3 pièces، فيه les couleurs، هاي les couleurs اللي فيه هذه ثاني الروج، الله يبارك ما شاء الله. بارطاجيونا خوتي. نذكركم برك رانا من محل تاع فرنسا، ما كانش اللي ما يعرفوش. وكاينه هذه شغل في ال jaune، ها هي كما قاعدين تشوفوا. شحال العمر تاعها هذه؟ شحال تبدا شحال تخلص؟ ما قلناش الاعمار. من عامين لخمسة، فيها من عامين لخمس سنين، الله يبارك. عندنا هذا ثاني الموديل هذا، ها هو كما قاعدين تشوفوا. هذا شحال؟ كيف كيف من عامين ل5 سنين. هذا ها هو كما قاعدين تشوفوا 190 الف. ها هو. زيدي نعطي les couleurs اللي فيه. partagez لنا خاوتي ال live، partagez، partagez ال maximum، ربي يستركم، partagez كيما عودناكم. خي قلنا لكم نتوما عليكم بال partage والزيارة في المحل، وحنا علينا بالبضاعه. هاي شوفوا خاوتي، هذه فيها noir، noir و rouge، وكاينه هذه noir و jaune. الله يبارك. شوفوا خاوتي، هذه la couleur هذه مازالت، هذه كاينه، هذه ثاني ها هي. شوف هذه ثاني، الله يبارك ما شاء الله، روب تاع عيد هي هذه. هاك يا اختي، ها شوف. زيدوا واش نزيدو نعطيو لهم؟ عندنا هادو اللي بالغين راهم زادوا دخلوا، ديروا 180، فيهم من 20 حتى ل 30 36. عندنا هذه ثاني كيف كيف في ال gris، في الباج. عندنا هذه تاع الكره، هذه كيف كيف ديروا 150 الف. ها هم كما قاعدين تشوفوا. convoqué شاهد شاهد. هادو كيف كيف. الصباط راهو زاد دخل. بالنسبة للسروال، السروال ثاني راهو كاين من عام حتى ل 14 سنه، راهو غير ب 95 الف. عندنا هذا ثاني، الله يبارك، اللي مدير حاله وزاد دخل، هذا غير ب 150 الف. فيه ال blanc، فيه ال rose، فيه ال noir، كيف كيف فيه ال blanc. راهم شوف. bon زيدو نعطي لكم منا تاع الدكوره. عماد، روح جبد لي برك. partagez ونا. نريمان، اروح اروح جبدي لي منا برك. partagez لنا خاوتي ال live، partagez. جبدي لي تشوف الموديل هذا تاع الكره. هذا الموديل ها هو تاع الكره، 3 pièces، gilet في الجين معها البونطالون تاعها. هذه شحال فيه العمر؟ شوفي شوفي الاخرى شحال. قد هذا منا؟ 95 pantalon madame. même هذوك ثاني ملاح. شوف، فيها من عامين حتى ل5 سنين. هاي les couleurs اللي فيها في ال bleu، فيها في الروج. كاينه هذه ثاني كيف كيف، من عامين حتى ل5 سنين كيف كيف. هذه 395 في 3 pièces. كاين ثاني في الموديل هذاك اللي الفوق، كما قاعدين تشوفوا، ها هو هذاك، اي معاه normalement هذاك شوميز معاها، هي معاها شوميز. هذا الموديل هذا كيف كيف 395 الف. ها هو هذا. انا قداه العمر اللي فيه؟ هذا فيه اش بدي لي نشوف العمر اللي فيه. من 5 سنين. هذا من 5 سنين حتى ل9 سنين. طلع تشوف. الله سامحونا برك، لا غالب اليوم شوية الدحس live اللي على بالي يجي شوية كيف كيف. ها عندنا هذاك الموديل ثاني من فوق، ها هو هذاك ثاني يدخل اليوم يدير 395 الف. عندنا هادو اللي كاين من قبل، زدنا دخلنا لكم الاعمار تاعهم. ها هو الموديل هذا ثاني كيف كيف، veste jean كيما قاعدين تشوفوا، معها البونطالون تاعها ومعها ال pull. هاك رديها كيف كيف 395 الف. سامحيني سامحيني. عندنا هادو les modèles ثاني زدنا جبنا لكم منو هذا، ها هو. شوفوا خاوتي، كاين عاوتاني في هذه في ال vert. ها هي، هاي الباج تاعها مع البونطالون تاعها في المطارد. كاين تاني، ها هو الموديل هذا فيه beige وال vert كما قاعدين تشوفوا. ها هو ال vert. 190 مدام، 190، 39 في الاخر. هذيك 195 مدام. يا واد الحسوسات. اكثر من هذيك. كاين خويا، هي فيها حتى 4 سنين. ولا هذه ال un deux؟ هات هات. deux trois. قدامنا. هيا اعطيها من هنا. عندنا هذا ثاني الموديل او تدخل ديهم ثاني كيف كيف 3 pièces. هذا normalement nouveau-né، فيه من 6 شهور حتى ل 24 mois، يدير 395 الف. فيه ها هو فيه كاين ال gilet تاعها اللي تجي في المطارد هذه، كاين ال gilet اللي يجي شغل ها هي. كاين هذا ثاني كيف كيف راهو 395 3 pièces. هنا لكم البونطالون تاعو، ها البونطالون تاعو. وين هو الكبير تاعو؟ عطاني deux trois في الغوج ناريمان. هذاك les commentaires ما قديش يطلعوا لي، والله ما نعرف la connexion ما كان السخانه واش راح دير، لا غالب الراجل. الصحة مدام، كثر خيرك، صحة رمضانك. ان شاء الله. هذا مليحة بطلك الساويه. مليحة مليحة بربي ان شاء الله مليحة. هاي. ما كانش تما. عندنا هذا الموديل ثاني كيف كيف، ها هو هذا ثاني يدخل اليوم تاع البنات، يدير 490. شوفوا الله يبارك كلاسيك ما شاء الله. ها هو مع هذا الشيميز تاعو تاع البنات هذه، معها شوف فيها الروج، ها الروج تاعها، ها الروج تاعها كلاسيك تاع البنات. Bon خاوتي واش نزيدو نعتو لكم، على بالك راهو الدحس ما قدرتش نعتو لكم كلش. كاين الموديل هذا ثاني كيف كيف، كاين هذا الموديل ثاني كيف كيف، هذا شوفوا 3 pièces. نشوف شحال اللي بدا العمر. بارطاجيو لنا خاوتي ال live بارك الله فيكم. هذا يبدا normalement من 5 سنين حتى ل 9 سنين كيف كيف. ها هو عندنا هذه ثاني اللي معها la robe، هذه اللي معها veste jean، الناس بكل قاعدة تحوس عليها، راهي زاد دخلت. ها هي وفيها les couleurs، كاين هكا كاين هكا فيها les couleurs. واش نزيدو نعتو لكم، عندنا هاد الموديل ثاني تاع الدكورة نسيت ما نعتولهمكمش. ها هو gilet معاه ال pull تاعها معاه البونطالون، ها هو يدير 395 الف. شوفوا خاوتي هاي الفير تاعها الفوق، هاي. واش نزيدو نعتو لكم، عندنا هاد الموديل ثاني تاع بنات فيه من العمر تاعو هذا فيه حتى 12 سنة، هذاك داير 290 الف. ها هو كما قاعدين تشوفوا فيه. واش نزيدو نعتو لكم، يبكي زي تاني من عندكم. Bon خاوتي بارطاجيو لنا ال live برك، خلي الناس بالكل تستفاد. انا العشية ان شاء الله نزيدو نعاودو لكم live شوية الغاشي ما قدرناش شغل نديرو لكم live ونوضحوا لكم كلش، سامحونا l'essentiel بارطاجيو لنا خاوتي ال maximum. ماذا بينا نشوفكم بخير في امان الله ان شاء الله.